السعال أو الكحة واحدة من المشكلات اللي بيعاني منها الأطفال، ومعظم الأمهات بتفتكر إن الكحة بتكون نتيجة لنزلات البرد، وبعدها تقوم بالوصفة المعتادة وتدي الطفل سوائل دافية أو مضاد حيوي. لكن الحقيقة بيكون في أسباب كتيرة للإصابة بالكحة زي الحساسية، وبيكون مع الكحة صداع وألم عند الضغط على الوجه، والسعال الديكي وده مضاعفاته خطيرة، وكمان التليف الكيسي وده مرض وراثي بيؤثر على الرئتين. وفي كل الحالات مش لازم الأم تستسهل، والمفروض تعرض طفلها على الدكتور.